السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. بقايا الخيوط بقايا الخيوط بقايا الخيوط، يا رندا نعمل ايه في بقايا الخيوط؟ قلنا أكتر من فكرة، وفكرتنا النهاردة فكرة من الأفكار الجميلة جدا السهلة البسيطة المميزة لتكوين مفرش للسفرة، أو كمان مفرش للسرير، أو شال مستطيل سهل وبسيط بوحدة بشكل الزهرة. أتمنى طبعا تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين زهرتنا او وردتنا النهاردة او وحدتنا النهاردة بتتكون من 3 ألوان. ممكن كل وحدة فيهم تكون ب3 ألوان مختلفة تماما عن كل الوحدات الموجودة في المفرش او القطعة اللي بتشغليها. بنشغل كام سطر؟ 1 2 3 4 5 سطور. وبتكون الوردة او الزهرة بتاعتنا مكونة من 12 ورقة او 12 ضلع. بنشبكها في الوردة المقابلة ليها في 2 من الزوايا دي، يعني في ورقتين بس من أو الورقات. وبنشبك في وردتنا 6 وحدات زيها بالظبط، كل وحدة بتاخد بس ايه ضلعين من الوحدة اللي جنبها. بشتغل معاكم النهاردة ب3 ألوان. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك، ده بيكون سمك الخيط مع إبرة 3.5 مليمتر أو 3.75 مليمتر. هي دي 3.75، لكن هي ما يعادل 3.5 مليمتر في الإبر الألمنيوم أو الإبر السيليكون. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية ببتدي اكون مجموعة سلاسل عبارة عن 5 سلسلة. عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5. هسيب ال4 سلاسل الأخيرة واروح لأول سلسلة اشتغلتها وادخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب منها. اسحب الخيط واخرج من الحلقة دي ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. طرف خيط البداية بجيبه في ظهر السلاسل، وداخل الدائرة اللي كوناها ببتدي اشتغل 12 غرزة عمود بلفة. هرتفع سلسلتين. بسم الله، 1 2، وبس هعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، مش هتأثر معايا من العدد. وادخل بقى اشتغل 12 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي، بسحب الخيط وبخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. بلف الخيط وبخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. بقى كده عندي 1 2 3، وبكرر لغاية ما يكون معايا 12 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ما بقى معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، 12 عمود بلفة. هسيب السلسلتين وبروح لأول عمود اشتغلته تحت حرف الفي، المكان اللي بشتغل فيه بشكل طبيعي. اقفل بغرزة منزلق، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين ومن تحت الحلقة كمان اللي عندي على الابرة. السطر اللي جاي بيكون عبارة عن عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وفي تحت زي ما احنا هنشوف دلوقتي ما بسيبش من تحت اي فراغات. هرتفع 1 2، وابتدي في اول فراغ هو اشتغل عمود بلفة 1، واخد 1 2 سلسلة. ارجع تاني في الفراغ اللي بعده، اشغل عمود سلسلتين 1 2، وفي العمود اللي بعده عمود، وهكذا عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود لغاية ما بيكون في النهاية معايا 12 عمود، ما بين كل عمود وعمود فيه سلسلتين مسافة. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين ببتدي ادخل بعد ما اخدت سلسلتين اشتغل فوق اول عمود اشتغلته غرزة منزلق. هبتدي اضيف اللون الجديد، بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هبتدي الخيط طبعا اللي انا هسيبه الابيض مش هشتغل بيه، والخيط البداية اللي احنا لسه ضايفينه هجيبه معايا في ظهر الشغل. هدخل عند السلسلتين انزل كده اسحب غرزة منزلقة عشان ابتدي اشتغل فوق السلسلتين. الخيط الابيض بسيب منه خلاص 10 سنتي او 15 سنتي، وبقصه بابرة التنظيف ببتدي انضفه خلف الشغل. اما الخيط ده فبسيبه معايا كده بالشكل ده، ابتدي اشتغل عليه. هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بردك زي ما قلنا مع بعض من البداية مجرد سلاسل ارتفاع. لو انتي مش حابة انك تنضفي بإبرة التنظيف هتسحبي معاكي الخيط الابيض خلف الشغل زي ما احنا بنسحب الخيط اللي هو الفوشيا ده. هنبتدي نشتغل 4 عمود داخل السلسلتين. 1 2 3
4. العمود بلفة اللي تحت مش هشتغل عليه، هتجاهله تماما. كل ال 12 عمود هتجاهلهم تماما في السطر ده. كل اللي انا بشتغل عليه مش بشتغل على عمود، بشتغل بس على سلسلتين داخل الفراغ. فوق كل سلسلتين بشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4 وهكذا. بسيب العمود واروح اشتغل فوق كل سلسلتين 4 عمود 4 عمود 4 عمود 4 عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر هنا اشتغلت ايه؟ بدل ما كنت بشتغل 4 اشتغلت 3. وفي اخر عمود هنبتدي نشتغله مع بعض. بلف الخيط على الابرة وبدخل فراغي، نبتدي نغير اللون. اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هسيب بقى اللون ده وابتدي اجيب اللون الجديد اللي هشتغل بيه. عقدة بداية وبسحب اللون الجديد الحلقة اللي عندي على الابرة من الحلقتين الموجودين. ابتدي اسحب اللون ده وبسحب الخيطين معايا وبروح فوق اول عمود اشتغلته، بدخل واضيف معايا كمان على الابرة الخيوط اللي بسحبها معايا في الخلف واقفل بغرزة منزلقة. هسيب الفوشيا وبرضك بسيب 10-15 سنتي منه وبقصه بابرة التنظيف، بدخله ايه داخل الغرز من الخلف. هبتدي ارتفع سلسلتين 1 2 وفي اول فراغ ببتدي اشتغل عمود بلفة 1 وكمان عمود بعده في الفراغ اللي بعده وكمان عمود تالت في الفراغ اللي بعده. يبقى اشتغلنا 3 عمود في اول 3 فراغات قبلوني. تمام. بعد كده هبتدي اخد 7 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 وارجع تاني الف الخيط على الابرة من تحت يا بنات. هبتدي اخر عمود اشتغلته هنا هسيب بعد منه فراغ واروح للفراغ اللي بعده وابتدي اشتغل عمود والفراغ اللي بعده عمود والفراغ اللي بعده عمود، بحيث يكون كل مجموعة موجودة معايا فيها 3 عمود بلفة. بعد كل 3 عمود بلفة بسيب فراغ من تحت ومن فوق باخد 7 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7. هلف الخيط على الإبرة من تحت هسيب فراغ واروح اشتغل 3 عمود على 3 عمود من تحت كده. 1 2 3 وبكرر لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر بنفس الطريقة، وارجع لكم نكمل آخر سطر مع بعض ونشوف طريقة التشبيك لوحدتنا النهاردة هتكون شكلها ايه. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده كونا الأماكن طبعا اللي هي الأضلاع بتاعة الزهرة ال 12. آخر حاجة اشتغلتها كانت 7 غرزة سلسلة. هروح لأول عمود اشتغلته بدخل أقفل بغرزة منزلقة. طيب هنبتدي نشتغل فوق العمود رقم 2. انا كده معايا 1 2 3 همشي بمنزلقة لغاية رقم 2 وارتفع سلسلة وابتدي اشتغل داخل نفس الفراغ غرزة حشو. بعد ما اشتغلت غرزة حشو بدون ما ارتفع اي ارتفاعات هلف الخيط على الابرة وابتدي اشتغل داخل السلاسل السبعة. هشتغل 7 عمود سلسلتين 7 عمود في نفس الفراغ. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7. بإمكاننا نقلل العدد لغاية ممكن تشتغلي 4 عمود سلسلتين 4 عمود أو 5 عمود سلسلتين 5 عمود أو 6 عمود سلسلتين 6 عمود أو زي ما احنا اشتغلنا مع بعض. 1 2 كمان 7 عمود. 1 2 3 4 5 6 7. اظبطي شغلك بالشكل ده. طيب خلصنا السبع او خلصنا الوردة دي الورقة دي. هنسيب بقى انا كده عندي عمود في الاول بسيبه وعمود في الاخر بسيبه، في المنتصف بدخل واشغل غرزة حشو وبكمل بنفس الطريقة لكل الفراغات ال 12 طبعا اللي هي بتكون عندي في السلاسل السبعة زي ما انتوا شايفين. طيب لما باجي ابتدي بقى اشبك في الوحدات المقابلة ليه، احنا اتفقنا مع بعض ان كل وحدة بتشبك في الوحدة في وحدة تانية ب2 فراغ. يعني انا عندي هنا في 12 ورقة، هناخد كل وحدتين فيهم لوحدة تانية، يعني هنشبك كل وحدة فيهم في 6 وحدات مقابلة ليه.
هبتدي اشتغل 7 عمود في السلاسل اللي جاية، 1 2 3 4 5 6 7. كنت باخد سلسلتين لو انا بشتغل الوحدة الاولى. الوحدة الاولى انا بشتغلها ايه يا بنات؟ بشتغلها كاملة من غير اي تشبيك خالص. بعد كده في الوحدات اللي باقية ببتدي اشبك بالطريقة دي، ان انا ببتدي اشتغل 7 عمود، باخد سلسلة واحدة بس من الاتنين، وهبتدي ارفع خيطي لفوق. الوحدة التانية اللي هبتدي اشبك فيها بجيبها، ومن تحت كده من ظهر الوحدة بنزل من تحت السلسلتين، ادخل اسحب خيط واخرج، بيكون عندي على الابرة حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. كده انا شبكت ايه في الوحدة التانية في ورقة من الورقات ال12. ارجع تاني في نفس فراغي هو اكمل الورقة، بشتغل 7 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7. خلصنا الورقة، بروح للعمود اللي في المنتصف ال3 وببتدي اشغل غرزة حشو كمان مرة. 7 عمود في السلاسل ال7 اللي بعديهم، 1 2 3 4 5 6 7. خلصنا ال7، باخد سلسلة واحدة بس واروح للزهرة التانية. هبتدي اجيب الورقة التانية، انا شبكت هنا اهو، بروح للي بعدها تحت السلسلتين، بدخل من خلف القطعة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. ارجع تاني لوحدتي اللي انا بشتغلها واشتغل كمان 7 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 6 7. نروح للعمود اللي في المنتصف ال3 وبشغل غرزة حشو، وبكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا يا بنات مع بعض بنفس الطريقة دي. بصوا بعد ما احنا شبكنا الجزئين دول في الوردتين، هتبتدي بقى تكملي الوردة بتاعتك بنفس الطريقة لغاية ما بخلص كل الفراغات اللي فيها سلاسل عندي بنفس الطريقة. 7 عمود، سلسلتين 7 عمود في نفس الفراغ، واروح تاني لنفس الفراغ اللي انا اشتغلت فيه غرزة حشو واقفل بغرزة منزلقة، وبكون كل وحداتي بنفس الطريقة بمجموعة مختلفة تماما من الالوان. ممكن كل سنة وانتم طيبين، داخل علينا رمضان، يعني رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. بتبتدي تشتغلي مفرش رمضاني جميل مكون من الوان كتير جدا، وعلى فكرة انت بتستغلي فيه بس بقايا الخيوط، يعني بتعملي فكرة مميزة جدا وجميلة، وتستقبلي ضيوفك على مفرش في منتهى الجمال والروعة. وممكن كمان تعمليه كمشروع وتبيعيه، هيكون مفرش حلو جدا وجميل. وممكن تعملي شال مستطيل، ممكن نعمل منه بس مجرد رنر بسيط، يعني مفرش للترابيزة صغير، مش لازم يكون مفرش سفرة كبير. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. بكمل الزهرة بتاعتي، واتمنى طبعا اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. بنكمل وردتنا بنفس الطريقة، وفي النهاية بقفل بغرزة منزلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.